صباح الفل. ابعد عني، انا مخصماك. ليه؟ عشان ايه؟ لو تسمع شخيرك وانت نايم كنت تخاصم روحك. معاك حق، انا الدخان تعب صدري امبارح. اوعدك اني مش هشرب تاني. اهو كل مره بتقول كده وترجع ريما لعادتها القديمه. اعمل ايه؟ الواحد محتاج يفرفش شويه بعد شقى النهار كله. اسم الله يا شاء. هو انا مش عارفه انت بتشتغل ايه؟ انا بشقى بقى اكتر من الموظفين بتوع الحكومه، ولا باخد اجازه ولا ترقيه. بلا خيبه، افتكرتك هتطلعني من الهم اللي انا فيه. ما قلت لك نتجوز وتيجي تعيشي معايا. اتجوز واحد عايش متهدد بين لحظه والتانيه يخش اللومان؟ بلاش السيره دي على الصبح، انا بتشائم. بكره تندم يا عطو وتقول يا ريت اللي جرى مكان. حياتك انا كمان زهقت من الشغلانه دي. طب استني انا هوريك. ايه دي بقت شغلانه؟ دي بقت اي كلام. العالم ده جرامه. شوف يا ستي، ادي اللي طلعت بيه الجمعان. المحافظ دي ما فيهاش حاجه خالص، اصحابها شايلينها عياء. والمحفظه دي ما فيهاش حاجه، ما فيهاش غير انذار لقضيه نفق. ودي مليانه روشتات دكاتره وكمان شهاده وفاه. ودي معبيه جوابات غراميه. والنبي صحيح كاتب فيها ايه؟ اشمعنى دي يعني اللي علقت معاك؟ ما تعرفش تقول كلام زي ده؟ واحسن منه كمان. انا كنت اشطر واحد في الانشا. الفصل كله كان ينقل موضوع الانشا بتاعي، واولهم الواد شكري. صاحبك المدير؟ ايوه، ابن فردوس. ما تروح له يا عطو يشوف لك شغلانه عنده. والله فكره، اطلع منه بحاجه. بس انا بحبذق الاعمال الحره. الحره دي تودي في داهيه. تاني ما قلت لك بلاش السيره دي. مادام فولت عليا هخاف انزل الشغل النهارده. يا حبيبي انا خايفه عليك. حلوه حبيبي دي، قولي لي حاجه زيها. اسمع كلامي، ربنا يهديك ودور لك على شغله تاكل منها عيش بالحلال. انا مكتوب عليا الشقه نعيمه. ابدا، انت قلبك طيب وعقلك نضيف، بس الشيطان هو اللي غالبك. انت طلعت لي منين يا بنت انت؟ ما كنت عايش طول عمري لا حد بيراجعني ولا بيحاسبني. الحق عليا انا اللي بدلك على طريق الخير. هو انت ابويا ولا اخويا؟ امال ابقى ايه؟ ولا حاجه. طب عيني في عينك كده، ها؟ عيني في عينك، عيني في عينك. لا اوعى كده. اقول لك كلمه صغيره؟ لا، لا يمكن تلمسني الا بالحلال. هو كله عندك بالحلال؟ الرزق بالحلال والبوس بالحلال، والشيطان ملوش رزق يا. تسمح تيجي كده شويه؟ انا مستريح كده. لكن انا مش مستريح. انزل خد لك تاكسي. طب خلاص. ايه ده اللي يرجع عنده عربيه يدوس الناس كده وماشي؟ ايه ده؟ ده كلام ده؟ لا اله الا بس يا اخوي بس يا اخوي بس وسع يا ابني. وسع يا جدع انت اهو. اوعى يا اخينا وسع. قوم على مهلك. ها حصل حاجه؟ الحمد لله جت سليمه. يبقى فتح وانت معدي. انا برضو اللي فتح. ايدك على التعويض. تعويض عشان ايه؟ البنطلون اتوسخ وانا اتخضيت. انت هتتبلى؟ اسمع، انا ما حدش يدوس في اوامر. انت يا استاذ انت انت عايز ايه؟ هو حصل ايه؟ ما جراش حاجه. حضرتك صاحب العربيه؟ ايوه. انت اسمك شكري؟ ايوه. كان ليك اخت اسمها ميسه؟ انت عايز ايه بالظبط؟ انت كنت قلبك وانت صغير؟ وبعدين معاك؟ اكيد هو انت. ازيك يا شكري؟ يخرب عقلك، مش فاكرني؟ انا عطوه بتولي اسماعيل. مش فاكر. الجماليه، مدرسه النحاسين، حاره الضابع. يا نهار اسود، انت لسه مخك ظلم. ازيك يا عطوه؟ ازيك كده يا حاج؟
بالحضن يا شرشر. خلصونا. ناويين تعملوا محضر ولا لا؟ محضر ايه؟ ده احنا اصحاب من واحنا في اللف. مع السلامه انت يا شوش. يلا اخويا انت وهو، اركب انت الشكر. يلا يا سيدي ما تتنحش كده، يلا اركب انت يا اسطى. وصلني في سكتك يا شكري. اتفضل هنا يا سيد. سيد مين؟ انا اسمي عطوه. دي فرصه بقى زي النيل على فكره. يا سلام، مسير الحي يتلاقى ولا زمان يا شكري. ازيك يا واد؟ ده انت بقى ما كنتش فاكرني؟ اهلا. انت هتنزل فين؟ ما تشيلش هم، انا ممكن انزل في اي حته. خليك في سكاتك يا اسطى. ما شاء الله، ايه الامل اللي انت فيها دي؟ مش معقول ورثت. ده ابوك كان زي ابويا مش لاقي ياكل. انت بتشتغل ايه؟ شكري بيه ومدير الشركه العامه لانتاج الاغذيه. يا عاطي من غير سبب. صحيح الكلام ده يا شكري؟ ايوه، فيها حاجه؟ ولا حاجه، ربنا يزيدك. بس افهم جت ازاي؟ انت مش معاك الابتدائيه؟ انا كملت لحد الجامعه. وكمان جامعه؟ مش معقول. ايه هو اللي مش معقول؟ هنفتق لبعض. انت ناسي ازاي كنت مبلط في الابتدائيه 3 سنين لحد ما حصلتك وتعتعتك منها؟ فاكر لما كنت بغششك في اللجنه وطردوني من الامتحان عشان خاطرك؟ انا بقيت كويس قوي لما طلعت ثانوي. لازم اتدردحت في الغش. مين اللي كان بيبرشم لك في الثانويه؟ لازم الواد فتحي مستكن، ما كان شاطر قوي. طلع معاك الجامعه؟ هتنزل فين يا عطوه؟ مش ناوي تعزمنا على فنجان قهوه في مكتبك؟ انا مش رايح المكتب، عندي اجتماع في الوزاره. ادينا بنتكلم لحد ما توصل. قول لي انت بتشتغل ايه؟ انا بشتغل في النقل العام. بتشتغل ايه في النقل العام؟ كمساري؟ لا، مفتش. بفتش على التذاكر اللي في جيوب الزباين. جيوب الزباين؟ ايوه، ما انت عارف زحمه الاتوبيسات. احيانا الزبون يبقى مش قادر يطلع التذكره من جيبه واطلعها له انا. وانا ورزقي بقى تطلع تذكره درجه اولى، درجه تانية، درجه فاضيه، مليانه. ما انتش فاهم حاجه طبعا، عشان كده بقول لك وانا مطمن. احنا قربنا على الوزاره يا سعاده البيه. وربنا يتابعي بس. مع السلامه يا عطوه، مع السلامه. الف شكر يا شرشر. تلزمنا قعده طويله. ان شاء الله ان شاء الله. ايه جاي ليه؟ ايه تدور على ايه؟ مش وقته يا طبعي، مش وقته. اقرع ونزل. اطلع. مع السلامه يا شرشر، ضروري حضورك في إن شاء مكتبك. الله. مع السلامه حلاوه. يا اخي اطلع. هقول ايه؟ حكمتك. انا متاكد اننا هنكسب القضيه. انا اسف يا استاذ احمد، كان لازم اسمع كلامك من الاول واديك الورق. ربنا على الظالم يا عطو، قادر ينجيك. انا بس اخرج من هنا هساعدك يا استاذ احمد. هنشيل لك كل الحراميه واللي بينهبوا البلد، هنشيل محافظهم واحد واحد، وهديك الورق اللي هدخلهم السجن. البلد لازم تنضف يا استاذ احمد. البلد لازم تنضف يا اخوانا، لازم تنضف. لازم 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 محكمه. حكمت المحكمة حضوريا على المتهم عطوة متولي إسماعيل بالسجن لمدة 3 سنوات مع الشغل والنفاذ. رفعت الجلسة. تعال هنا، رايح فين؟ انت لا بترحم ولا بتسيب رحمه ربنا تنزل. هدخل لشكر افهمه على كل حاجه بالذوق بالعافيه. هدخل. طيب روق دمك وتفضل اشرب القهوه لغايه ما يخرج الضيف اللي عنده.
الو، صباح الخير يا استاذ حسين. فاكر الموضوع اللي اتكلمنا فيه؟ قصدك موضوع اللي اسمه عطوة؟ الله، هو وصل عندك؟ طيب انا جاي له. صباح الخير يا فندم. صباح الخير. الاستاذ حسين ضابط الامن في الشركه. طبعا. اهلا وسهلا سياده اللواء. تسمح تفضل معايا؟ اتفضل. اروح فين؟ اوصلك لباب الشركه. ايه العباره؟ اتفضل يا استاذ من غير مطرود. ايه اللي بيحصل؟ انتوا عاملين مؤامره عليا؟ يا شكري! اتفضل معايا يا استاذ من غير مطرود. الشكري الحقنا يا شكري! اتفضل يا استاذ. الشكري يا ابن فردوس! اتفضل معايا يا شكري، مش فضيلك. اتفضل يا استاذ، مع السلامه. طب سيب الفلان. اتفضل بره. سيب الفلان. يلا بره اتفضل. احنا جدعان قوي يعني. انا مش بيتعتع من هنا. هطلب لك البوليس. ان شاء الله تطلب مجلس الامن. انا واقف على الرصيف في ملك الحكومه. طب اياك تعتب جوه. اطمن، انا هستنى شكر هنا. اما خليته يرفدك انت وهو ما بقاش هنا، بس ينزل شكر. وادي قاعد. كذاب، لا صاحبي ولا اعرفه. هو صحيح كان معايا في المدرسه، لكن عمري ما اختلطت بيه. طبعا معقول سعادتك تصاحب واحد من العينه دي؟ مدارس كانت بتلم. كله من مجانين التعليم يا سعاده البيه. اسمع، مش عايز انزل الاقيه واقف لي قدام باب الشركه. ده مجرم، ممكن يعمل لي فضيحه. لا اطمن يا سعاده البيه، انا هخلصك منه حاجه. اتصرف. تسمح لي التليفون؟ اتفضل. الو، بوليس النجده؟ تسمع حضرتك الظابط؟ ايوه. هو مش الشرطه في خدمه الشعب؟ ايوه. طب لا مؤاخذه يعني، ممكن حضرتك تساعدني اخش اقابل مدير الشركه بتاعت هنا؟ انت اللي اسمك عطوة متولي اسماعيل؟ لا. ايوه. هو حضرتك عرفت منين؟ وقدمت طلب تشتغل في الشركة دي؟ ايوه. هو حضرتك عرفت منين؟ والطلب بتاعك اترفض. ايوه. حضرتك عرفت منين؟ اسمع يا عطوة، احنا جالنا بلاغ من مكتب مدير الشركة بحكايتك، وقدامك حل من اتنين، يا تروح يا تيجي معانا نعمل لك محضر في الاسم. عشان ايه؟ بتعطل موظفين عموميين عن اشغالهم. وشكري موافق على كده؟ ايوه، هو اللي كلمنا بنفسه. قلت ايه؟ هو اللي كلمك بنفسه؟ ايوه. شكري يعمل كده؟ مستحيل، ده صاحبي. هتتفضل تروح ولا تيجي معانا القسم؟ عايزني اروح القسم برجليا؟ منعول ابو الوظيفه ومنعول ابو الدنيا ومنعول ابويا انا كمان. انت قلت للاخ ده شكري انك مش فاضي تقابلني؟ ايوه يا عطوة، عندي شغل دلوقتي. يا شغل. أستاذ عيب اللي انت بتعمله ده. يصح حاضر نبقى اصحابه ولا في حته واحده، واول مره اجي ازوره ويرفض يقابلني؟ اهو اللي بيعلك ما يصحش اهو. انا بتكلم مع البيه في شغل يا عطوة. اتفضل اشرب القهوه بره لحد ما نخلص. لو خرجت الافندي ده مش هيدخلني تاني. شايف بيبص لي ازاي؟ اتفضل يا عطوة، استناني بره. هنا مكان شغل مش مقابلات. طيب. تسمع تخرج بره؟ طب ممكن اقول لك كلمه واحده قبل ما اخرج؟ كلمه واحده. اتفضل. لا مؤاخذه يعني، كلمه بسر. اتفضل. اصل انا مضروب قوي يعني، وبعدين اي مساعده في اي حاجه، والشغل واقف والعالم ده جرانه بصراحه. طيب خلاص فوت عليا بعدين. انت مش زعلان يا شكري؟ خلاص. طب اجي استلم الشغل امتى؟ حاضر يا فندم. متشكر قوي يا شكري يا اخويا. انت نجدتني من بلاوي كتير قوي، ربنا ما يحرمني منك. انا هقول لك الفاتحه في الهوسين ان شاء الله اشوفك وزير. مع السلامه يا عطوة، مع السلامه. خلاص مع السلامه. لا مؤاخذه، اصل فتران بصل، ما كنش ضايقتك يعني. لا ابدا، لا. تسمح بقى يا سيد. يا بوسي بيه، الاعتماد كل الحكايه. لا مؤاخذه بيعطلناك شويه يعني. خلاص يا عطوة. نعم. عطوة. اتفضل حضرتك. معقوله؟ اتفضل حضرتك. ما يصحش.
صدقت بقى؟ لما قلت لك شكري كان صاحبي ما كنتش بميز عليك. اكتب لي هنا اسمك وعنوانك والمؤهل بتاعك. مؤهل ايه؟ الشهادة الدراسية. مش معاك شهادة؟ لا، انا مثقف بس. احنا هنهزر ولا ايه؟ لو ديني بتكلم جد، انا ما خدتش الابتدائيه، طردوني من الامتحان عشان كنت بغش، وبعدين ابويا مات، لكن ما بطلتش قرايه. هتحكي لي تاريخ حياتك؟ اكتب وخلصني. هو لا مؤاخذه حضرتك عايز العنوان ليه؟ عشان نبعت لك لما تحصل تعيينات جديدة. لا وحياتك، اوعى تبعت لي عن طريق البوسطه، يوم البوسطه بسنه، ابعت لي الساعه احسن، ولا اقول لك انا هبقى اعدي عليك بنفسي، مش كلها يومين ثلاثه تكوني دبرتوا لي الوظيفه. يا سيدي خلصني. تسمح اقول لك كلمه في ودنك؟ ها؟ انا ضايقتك صحيح، لكن عشم فيك زي شكري تمام. ان شاء الله مقضيها على ايدك. طيب. ليك عندي قاعده تعجبك قوي. قعدة ايه؟ انت بتشرب هاب ولا كوبايه؟ باين عليك بتاع كله. الله، انت بتهزر معايا؟ العنوان عندك، شرفنا النهارده هتنبسط قوي. سلام عرب. سلام عليكم. سلام عليكم. سلام اخويا. هستناك، اوعى ما تجيش، هزعل منك ومش هكلمك ابدا. الورق ده ليه؟ والله انت مش رميته. طب افهم. يا سيدي مش ضروري تفهم. لا، يا تفهمني يا تجيب الورق. الورق ده فيه حاجه تهمني قوي يا عطوه. ما تقول كده من الصبح. عطوه هدفع لك فيه 10 جنيه. دي العمليه مكلفاني 20. عمليه ايه؟ مش شغلك، تدفع 30. انت مش قلت 20؟ يفتح الله. المحفظه دي فيها ايه يا عاطف؟ مالكيش دعوه. ماليش دعوه ازاي؟ استني بس يا نعيم. خلاص موافق، هات الورق. ايدك. انت مش مأمني؟ هجيلك بكره. بكره؟ من هنا لبكره يجي لهم زبون تاني. لا ما توريهمش لحد، انا هجيلك بكره. حس كده يبقوا 40 واخر كلام 50. وبعدين احنا هنهزر؟ لا بتكلم جد ومش هزود عليك تاني. هات 50 تاخد الورق. انت بتتكلم على ايه يا عطوه؟ كلمه تانية هاخد 60. اتأخرت كده ليه يا شكري؟ ابدا يا روحي، عجله نامت مني في السكه، حاجه تقرف. محفظه مصيبه سودة. شكري رايح فين؟
في حاجه سعاده البيه؟ المحفظه بتاعتي ما شفتهاش؟ اكيد وقعت هنا. مش ممكن يا بيه، لازم وقعت في حته تانية. العربيه زي ما هي، محدش قرب لها. ما راحت فين دي؟ طب افتح افتح. مين؟ شكري. شكري؟ ايه اللي جابك؟ فين مصيبه سودة. بتدور على حاجة؟ المحفظه بتاعتي وقعت هنا. ما شفتهاش؟ لا. طب قومي دوري بسرعه. ادور فين؟ اتحركي شويه. ادور فين؟ ما الأوضة قدامك اهي. انت متاكده انك ما شفتهاش؟ فتشني. انا مش بهزر، المحفظه فيها ورق مهم. مهم ولا مش مهم؟ ما تفتكر وقعت منك فين؟ اسمعي، انا ما قلعتش الهدوم بتاعتي الا هنا. تعالى يا عطوة تعالى، هقول لك خبر يساوي مليون جنيه. ايه؟ جوز امي مات؟ انا مش عرفني بجوز امك. جوز اختك زنوبه دخل السجن. ما هو في السجن يا منيل. الحكومه قفلت لحساب وسرحت البوليس. انت عايز تقلب حال الدنيا؟ كسبت البريمو. انت بتتكلمي جد؟ ايوه، انت مش مشارك فتوح السباك على ورقه؟ فرجت يا عطوه، فرجت يا عطوه. فين نص الورقه اللي معاك؟ انت كشفت عليها؟ ايوه، كسبت 500 جنيه. طلع الورقه بسرعه. يعني انت 250 ايوه، فين الورقه؟ الورقه امسكها اما تشوف الورقه. محدش شاف الورقه. فين الورقه؟ مفتاح. تعالى هنا. بكره بقى حصول. ما تسيبيه يا نعيمه. ما تسيبه يا شاويش. اهو نفتحه اهو. يلا يلا يا عطوة. راحت فين يا سيدي؟ بسرعة. فين؟ يمكن هنا. يا رب. دور يا فتوح، انت واقف زي الهنا. دور هنا. دور هنا. راحت فين؟ يا عطوة. دور يا فتوح. راحت فين؟ انا هتكلم. هخرب بيتك. هادي كده. فين؟ يا فتوح. فين يا فتوح؟ ايه؟ عيب تروح. اختشي انت وهو. عليا. ابعد عنه. اوعى كده. ابعد عنه. انا جاي اهو. وحدوه. لا اله الا الله. اضربنا فتوح. خلاص بقى يا عطوة. انا استاهل. اضربني بقول لك. خلاص بقى يا عطوة. بقول لك اضربنا يا فتوح، انا غلطان. انت اللي طلبتها. قوم. خد. هاي عطوة. ما خلاص بقى يا جماعة، دي ما كانتش ورقة. هي ورقة؟ دول 500 آية يعملوا فينا اللي ما يتعملش. يمكن كان وراهم شر، وهي الفلوس بتجيب شر. يمكن كان واحد فيكم هيعيا ويصرفها على الحكمة والدواء. أنا مستعد أقبض نصيبي في الورقة وأموت. على الأقل هتكفنوني في حرير، وتطلعوني في خارجة كويسة، وتدفنوني في تربة عليها شاهد. هنا يرقد المغفور المرحوم له عطوة متولي إسماعيل من الأعيان، وكان يملك 500 جنيه. هات ورقة السيد. رايح فين؟ انت ناوي تشرب هباب؟ لا هاب، عايز الصوت الونسة. طول ما انا في القهوة دي ما حدش يشرب الزفت ده، هتودوني في داهية. دور يا اخ، احنا في طابور جمعية. بقول لك انا صاحب، هو لو عرف ان انا هنا هيخليني اقابله على طول.
خش انت بس قول له عطوه، عطوه المقص، هو هيفهم على طول. اصل المقص دي ليها حكايه. الواد شكري وهو صغير كان ضعيف ومخروع، كانت العيال في الحاره بتستهيفه، كل يوم كان يرجع لامه متخرشم وهدومه متقطعه. ارزاق يا استاذ. وبعدين خدت ام شكري وصيتنا عليه، ما كانش حد يقدر يهوب ناحيته، اللي يهوب ناحيته اروح فاقعه مقص اسلطعه على الارض. يا استاذ مش كده. من يوميها بقى والواد شكري وهو مسمينا عطوه المقص. مره انا والواد شكري كنا داخلين سيما اولمبي، كنا داخلين ترسو. ما كفايه بقى يا استاذ. يا سيدي قاعدين بنتسلى لحد ما يجي علينا الدور. ايوه بس ما يصحش نضايق البهوات. هو حضراتكم لا مؤاخذه متضايقين؟ لو متضايقين قوموا. لا ابدا كمل، ده ظريف قوي. كنا بنقول ايه؟ رايح السلامه انت وشكري، وبعدين؟ انا قطعت التذكره بتاعتي، الواد شكري اتنشرت منه فلوسه قبل ما يوصل الشباك، قال الحقنا عطوه الحقنا، اصله كان خيبه قوي. رحت مناوله تذكرتي دخل بيها. وانت عملت ايه؟ ابدا، دخلت في ظهري افتكروني خارج سابوني. الجمعه اللي فاتت. يا استاذ كفايه كفايه. اذا كنت متضايق يا اخي دخلني واريحك. حاضر، لحظه واحده.